L'équipe، رانا shooting مع ال collection جديدة. هاد الموديل نتوما ما تعرفوش. شوفوا ال noir، شوفوا ال noir تاعو شحال شباب. شوفوا، اليوم هاد المرة درت shooting blonde brune هكا باش تشوفوا كيفاش طيح اللبسة، bien sûr مع قوسم فوتوغراف. انتظرونا. عالي مزاجي عالي، يلعن اختك يلي ببالي. عالي مزاجي عالي ومطنشك يلي ببالي. كل الناس المضغوط، كل الناس المضغوطين مو شايفهم بقبالي. خبرها بالشي اللي صار، بربرية طايرية وعلي عندها النظارة، ادينا مرية وخبرها بالشي اللي صار. ايه ماما، ايه ماما، ايه ماما، يا محافظ حرارة. يحكر لي فيها هاجي. علاش راك تحقر في اختيتو؟ علاش؟ مسكينه la crise. L'équipe، شوفوا لبس صوفيا على les prix. وغدوه كي نحط لكم les photos، نحط لكم في la page les prix كامل. La livraison disponible كاع les ولاية، وال paiement hors ولاية ماشي في CCP. راني سهلت عليكم الامور مع service ياليدين. غير تلحقكم la commande تاعكم، تخلصوا le prix تاع la commande وتخلصوا la livraison. Voilà الماركة هذه نجوى collection، هذه هي مولاتها بنتي حبيبتي مسكينه مريضه. شوفوا البنات، راني نبدا في البغرير. اذا خرج لي شباب نبارطاجيه معاكم. قولوا ما شاء الله عليا، قولوا ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. شوفوا شوفوا شوفوا، قولوا ما شاء الله. شوفوا راني فرحانة parce que la première fois يخرج لي بغرير شباب، ووصفه بزاف سهلة هايلة. درت ساسو على راسو، خلط وجلط وجاب الطبع والشان، parce que عندي شوية les invités اليوم، دوك نزيد نطيب لهم العشاء، وهادو نخليهم للسهره، ومن بعد كي نديكوريهم بالمكسرات ولا السلو منا راني نوري لكم. Oui.